السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في مطبخ وتدابير ليندا. سمحوا لي على الغياب هذا الطويل اللي غبت عليكم، ولكن هذا الشيء كان فوق طاقتي، يعني فوق الرغبة ديالي. جيت وما جيتش يديا فارغين. جبت لكم حاجة يعني تاع دواء عرب، راح تكون مناسبة للسعلة، خاصة الناس دوكا اللي راهي تسعل في هذا الوقت. راح يكون وصفة سهلة، وتانيك راح نمد لكم الفوائد تاعو، وفي نفس الوقت النصائح اللي باش ينفع معاكم ان شاء الله، خاصة للاطفال الصغار. كما راكم تلاحظوا هنا، قبل ما راح نبدا حنقول لكم برك يعطيكم الصحه اللي سقسيتوا عليا، ودعواتكم يعني فادتني بزاف، وبارك الله فيكم وما تشوفوا شر ان شاء الله في حياتكم. راح نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبدا الوصفه تاعي ان شاء الله. كما راكم تلاحظوا معايا هنا عندي عباره على كرموس بالزيت. بصح الكرموس حنا تعتدنا عليه نديروه داخل الزيت حبات كامله. المره هذه اقترحت عليكم هذه الوصفه، راح تشوفوها معايا وتردوا لي بالخبر. راح نبدا بسم الله. هنا كما راكم تلاحظوا عندي حبات تاع كرموس شريناهم مباشره. كما راكم تلاحظوا حطيت ماء دافي هنا في هذا الاناء، وحطيتهم لداخل، خليتهم مده تاع 15 دقيقه لداخل هذاك الماء. علاه؟ باش يتنحى لي كامل هذوك الاتربه وهذوك الغبار اللي يجي فوق الحبه هذيك تاع الكرموس. على بالنا بلي يتباع هكذاك بلا ساشيات، صافي سيغ يكون لم بزاف تراب ولا غبره. حطيناهم من بعد عصرناهم مليح، وحطيناهم بابي ابسوربون كيما راكم تشوفوا، ولا اي طرشونه تكون نقيه، ونبدا نمسحو يعني ننظفو نشفو كامل من الماء يعني اللي فيه. كيما راكم تلاحظوا من بعد واش ندير، جبت كسكاس قدامي، من بعد نبدا نحي هذاك الغصن هذاك اللي يجي من الفوقه، واذا كان فيها عيوب ولا تاني كنحيها غير بشويه، وتقسمي الحبه على تنين وتحطيها في كسكاس. كما قلت لكم درت كامل الكميه يعني اللي حبيت انا نديرها، وحطيتها في كسكاس، غطيت عليها ونفورها مده 15 حتى ل 20 دقيقه، راح تكون كافيه باش طيب لي الحبه تماما بهذا الشكل. بعد ما نحيتها يعني خليتها قسمه كالمت برك، ما بردت، شوفوا مازالت بالفوار تاعها هكذا، باش كي نرحيها تجيني سهله. خاطر كون نخليها تبرد ماشي يطرحها لي بيان. حطيت لاشواغ تاعي، عندك بلندر، عندك اشواغ، عندك يعني الشيء اللي موالفه ترحي به رحي به، ماشي كان مشكل باسكو طري ما حاش تخافيه. كما راكي تلاحظي هنا زدنا يعني قسمناه قطع اقل من اللي كان عليها. علاش؟ باش نعاون برك الروبو ديالي. كما راكم تلاحظوا كملت كامل الكميه بنفس الطريقه، وراح نبدا نرحيه. هاي ليك هذه وصفه قديمه يعني، وشنو هاد الطريقه راح تكون عمليه احسن من الدراري، ما حش ينكروا لكم وما تجيهمش هذيك الريحه تاع الزيت تقلق. هكذايا بديت نرحي، لازم ترحوها حتى تولي شغل عجينه. هو مادام تياد راح يطرح لكم فاسيلمون. وشنو الا كان عندك الروبو تاعك ما يحملش يعني بزاف الخدمه، حبسي ولي باش ما تخسريش الروبو ديالك. دوك بعد ما ولا لي عجينه بديت نزيد هذاك الزيت تدريجيا، راني نخلط ونزيد الزيت، نخلط ونزيد الزيت حتى نلحق لهاد القوام اللي كنت تلاحظوا فيه مع الاخير. دوك هنا قعدت غير نزيد، دوك في كل مره كنت نزيد شويه زيت، يعني ما تشحولوش الزيت باسكو قلت لكم في عود نحطوه حبات داخل الزيت في البوكال. درنا له هذه الطريقه راح تكون قلت لكم عمليه احسن هكذا، حتى ولات لي كيما راكو تلاحظوا. تلحقي المرحله وين يولي ديجاجي الزيت، ما يوليش يشرب الزيت. زدنا له قريصه تاع الملح. هنا قريصه تاع الملح تقولوا لي علاه، راح نقول لكم باللي القريصه تاع الملح هي راح تكون حافظ على التمر هذاك الكرموس تاعنا عفوا، هي اللي راح تحافظ لي عليه. نرفدو مباشره. عندي هنا لي بوكو تاوعي ولا البلارات تاوعي يكونوا مقيين ومعقمين، ونعمر بهذا الشكل. كي عمري شويه تاع الزيت والكرموس في نفس الوقت هكذا كما كنت تلاحظوها. والقوام اللي تحصلت عليه هذه العجينه ديالي. دوك هنا الكرموس تاعي راح نحتفظ به عفوا خارج الثلاجه، ما نديروش في الثلاجه باسكو الزيت من بعد يفقد كامل القيمه ديالو. وكاينه نصيحه تاني، كي تمدوا للدراري مدوا لهم الصباح على الفراغ، وما تعطوه لهمش مع دواء